السلام عليكم ورحمة الله. هذا أول فيديو عندنا في البيولوجي سيلولار. إن شاء الله غادي نبدا لكم هذا الكور بلا مقدمات، خير الكلام ما قل ودل. نبداو على بركة الله. Les êtres vivants possèdent un mode d'organisation qui présente plusieurs niveaux. بالنسبة لهذه الانترودكسيون بلا ما نتعمقوا فيها، شنو بغا يقول لنا اون جينيرال من هاد لي ثلاثة لي بوين؟ قال بيقول لك بأن لي سيلول، لونسومبل ديال لي سيلول كيكون تيسو، لونسومبل ديال لي تيسو كيكون لورغان، et organes qui sont regroupés en appareil et en système. Donc, ce que je vais l'introduction. La théorie cellulaire. La théorie cellulaire, la théorie cellulaire, نظرية الخلية. Tous les organismes vivants sont constitués des cellules. يعني جميع les organismes vivants، أي حاجة كتعيش، أي حاجة حية راه كتكون من لي سيلول. هادشي اللي بتقول لك لا تيوري سيلولار. اي كائن حي كيف ما بغا يكون، سواء كان انيمال، فيجيتال، بكتيري، اي حاجه راه كتكون من لي سيلول. Les cellules constituent l'unité fondamentale de la matière vivante. Elles possèdent en elles-mêmes tous les attributs du vivant. C'est-à-dire أن السيلول هي l'unité fondamentale de la matière vivante. يعني أي matière vivante unité ديالها هي la cellule. La cellule هي l'unité fondamentale de la matière vivante. وبالدور ديالها لي سيلول راه حتى هي فيها توت لي زاتريبيو دو فيفون، يعني فيها دي زورغانيز سيلولار، يعني شي حاجه عايشين يعني شي حاجه عايشين على الانتيريور ديال هذيك السيلول. هادشي اللي بتقول لك لا تيوري سيلولار. تو لي زورغانيز فيفون سون كونستيتوي دي سيلول. شنو هي السيلول كديفينيسيون؟ هي لونيتي فوندامونتال دو لا ماتيير فيفون، هي l'unité structurelle et fonctionnelle des êtres vivants. يعني هذه هي les cellules، la définition de la cellule و les cellules كتكون عند جميع الكائنات الحية. On passe maintenant la généralité sur l'organisme cellulaire. Caractéristique commun à tous les organismes vivants، يعني هي صفة مشتركة عند جميع les organismes vivants، عند جميع les êtres vivants organisés en cellules. يعني les êtres vivants راح كيكونوا organisés en cellules كيف ما قلنا قبل. ensemble ديال السيلول كيتكون لنا تيسو، ensemble ديال لي تيسو كيعطيونا اورغان، وهذاك الاورغان كيكون regroupé يعني مجتمع لينا en appareil ولا en système. certaines cellules mènent une vie indépendante. كيفاش؟ يعني اش بيقول لك؟ كاين شي بعض الخلايا كيعيشوا واحد الحياة مستقلة، تعيشوا حياة مستقلة. سيتادير أن سيلول تقدر دير بزاف لي فونكسيون، يعني ما كتعتمدش على دوطخ سيلول وحده، ما كتعتمدش على لي سيلول واحد اخرين باش يعاونوها باش دير الفونكسيون ديالها. سيلول وحده كدير جميع انواع لي فونكسيون، بحال مثلا كادير لي زورغانيزم انيسيلولار تي لي باراميسي واحد لورغانيزم اوكاريوت اونيسيلولار، سيتادير اوكاريوت سيتادير عنده، حتى نعرفوا شنو هو الفرق ما بين اوكاريوت والبروكاريوت. يعني لا حاجه نعرفوا بان لي باراميسي واحد اورغانيزم اونيسيلولار، يعني كيتكون من سيلول وحده. هذاك الباراميسي كيقدر يتحرك، يعني هذاك السيلول تقدر تتحرك، تقدر تمونجي. يعني سيلول وحده كتعيش واحد الحياه انديبوندون، يعني معزوله، ما كتحتاجش لواحد دوطخ سيلول باش دير فونكسيون ديالها، يعني كتعيش واحد الحياه اللي هي انديبوندون. هادي اللي قال لك الكا ديال اورغانيزم اونيسيلولار، يعني ان سول سيلول هي الاورغانيزم هو داك السيلول، هي الباراميسي مثلا. دوطخ سون سبيسياليزي، يعني واحد اخرين كيكونوا سبيسياليزي، يعني عندها دور محدد، ماشي عندها بليزيور رول. بحال مثلا الباراميسي راه كتحرك، كتمونجي، كدير بزاف الادوار. مي باغ كونطخ d'autres sont spécialisés، يعني عندها واحد الغول محدد au sein d'un ensemble pluricellulaire formant l'organisme. هنا في الكا ديال l'organisme pluricellulaire مثلا بحال اللومب كيتكون مثلا من لي سيلول. كاين لي سيلول نيرفوز، كاين لي سيلول كاردياك، كاين لي سيلول دو بومون. كل سيلول عندها واحد الدور خاص بها. مثلا لي سيلول دو بومون عندهم واحد الدور خاص بهم، هو انه كيديروا لي شونج غازو، بحال لي زالفيول كيديروا لي شونج غازو. عطيني مثلا لي نيرف، سيلول غليال مثلا اللي كيكونوا في السيستم نيرفو، هذوك سيلول غليال كيديروا لي بروتيكسيون. سيتادير ان في الكور كيكون عندنا في الكور هيومان ولا اللوم كيكون عنده دي سيلول، كل سيلول سبيسياليزي، كل سيلول كدير واحد الرول بيان بريسيس. فوالا، يعني هذا هو الفرق، la différence entre les organismes unicellulaires et les organismes pluricellulaires. Les organismes unicellulaires
انها ما كتكونش سبيسياليزي مي باغ كونطخ هذوك لي زورغانيزم بلوريسيلولار كيكونوا سبيسياليزي عندهم واحد لي سيلول سبيسياليزي. Maintenant ندوزو النومبر دي سيلول دون لورغانيزم. شحال عدد ديال لي سيلول في لورغانيزم. Malgré sa notion universelle, l'organisme possède un nombre de cellules extrêmement variable selon le niveau d'organisation. Voilà. يعني النومبر ديال لي سيلول ما كنحددوش، ما نقدروش نحسبوه، يعني على حساب النيفو دورغانيزاسيون. مثلا في اليونيسيلولار راه ان سول سيلول، بلوريسيلولار راه كتكون عندهم بليزيور سيلول. فوالا بحال هكا، يعني النومبر ديال سيلول ما كيقدرش تحسب، يعني كيكون فاريابل، يعني متغير selon le niveau d'organisation. بحال مثلا organisme unicellulaire. Les organismes unicellulaires, شنو هما نعطيك définition شنو les organismes unicellulaires. L'organisme et la cellule sont confondus. يعني l'organisme et la cellule راه مليين، يعني l'organisme راه هو la cellule. يعني l'organisme راه هو la cellule، يعني بحال شي حاجة مندمجة. يعني organisme راه هي la cellule. كيفما par exemple الباراميسيل اللي قلنا راه واحد l'organisme unicellulaire. Maintenant l'organisme multicellulaire يعني multi يعني plusieurs cellules. Cellulaire, cellule, plusieurs cellules. Plusieurs dizaines à plusieurs centaines de milliers de cellules qui fonctionnent en coopération avec manifestation d'un certain degré de spécialisation. قال لك يعني عندهم عدد مئات ديال لي سيلول، هذوك لي سيلول كي فونكسيون يعني كيخدموا اون كومبيراسيون. شي كومبيراسيون يعني التعاون، كيتعاونوا مع بعضياتهم avec manifestation d'un certain degré de spécialisation، يعني انهم راه كيكونوا سبيسياليزي. يعني هذوك لي سيلول كيكونوا اون كومبيراسيون يعني كيتعاونوا مع بعضياتهم وكيكونوا سبيسياليزي. هادو هما لي زورغانيزم مولتي سيلولير. يونيسيلولير راه قلنا l'organisme et la cellule sont confondus. اجي نشوفوا maintenant les organismes supérieurs. شنو هما les organismes supérieurs où le nombre des cellules s'accroît énormément avec un degré de spécialisation très poussé. يعني ان هذوك les organismes supérieurs عندهم نومبر دي سيلول كيكبر بواحد الدرجه اللي هو كبير ما كتصورش، درجه اللي هي كبيره بزاف. بحال لو مثلا l'organisme humain adulte possède environ 10 à la puissance 14 cellules. فوالا يعني ان هذاك النومبر دي سيلول راه كيكبر بواحد الدرجه اللي هي كبيره بزاف avec un degré de spécialisation. يعني كل سيلول كتكون عندها سبيسياليزاسيون، ضروري كتكون لا سبيسياليزاسيون ديال هذوك لي سيلول. après غندوزو للتيب سيلولير au sein d'un organisme pluricellulaire. يعني في les organismes pluricellulaires ماشي كنمشيو للorganisme unicellulaire، نو غنمشيو دابا les organismes pluricellulaires اللي كيتكونوا من multicellulaires اللي فيهم plusieurs cellules. Les cellules se différencient selon leur fonction et adoptent ainsi des formes et des structures variables. يعني اش بيقول لك بان لي سيلول se différencient يعني كيكونوا différencient يعني spécialisés. différencient راه هي spécialisé، يعني ديفيرونسي راه هي سبيسياليزي سولو لور فونكسيون، يعني على حساب الفونكسيون ديالها، على حساب الدور ديالها ياك. اي ادوبتي انسي دي فورم اي دي ستركتور فاريابل، يعني كتعطينا واحد الفورم اي ستركتور فاريابل. الفورم ديال لي سيلول راه كيكونوا فاريابل، الستركتور ديالهم حتى هي كتكون فاريابل. اكزامبل plus de 200 types différents des cellules dans un organisme humain. يعني في les organismes humains راه كتكون عندنا 200 ديال انواع ديال لي سيلول ديفيرون مختلفين. يعني في الكور هيومان راه عندنا يعني تقريبا 200 ديال لي سيلول كيكونوا مختلفين، وحده ما كتشبه الاخرى. هنا فكتكمل لينا لا سبيسياليزاسيون ولا لا ديفيرونسياسيون، كل وحده عندها واحد الدور خاص بها وعندها واحد ستركتور اللي خاصه بها، عندها واحد الفورم اللي خاص بها. Néanmoins, on peut distinguer globalement trois groupes catégorisés selon la durée de vie de la cellule et sa fréquence de renouvellement. يعني بحال قلتي قال لك هنايا كاينين ثلاث لي تيب ديال لي سيلول، ثلاث الانواع ديال لي سيلول على حساب من كلاسيناهم، على حساب لا دوري دو في يعني مده العيش ديالها، وعلى حساب لا فريكونس دو رونوفيلمون. يعني لا فريكونس دو رونوفيلمون يعني التجديد لا مولتيبليكاسيون ديال هذيك لا سيلول. ندوزو من بعد ندوزو لهذوك لي 3 تيب ديال لي سيلول اللي قلنا. تيب سيلولار سون كاباسيتي سو مولتيبليي، كاين واحد الانواع ديال لي سيلول ما عندهمش القدره انهم كيتمولتيبليو، ما كيتمولتيبليوش بحال لي سيلول نيرفوز ولا سيلول مسكولار، هذوك راه ما كيتمولتيبليوش ابدا. هاد لي سيلول راه ما كيتمولتيبليوش. لو نومبر دو سي سيلول
ايطابلي à la naissance. يعني هذاك النومبر ديال لي سيلول كان عندنا في لا نيسونس في الولاده. مثلا نعطيك مثال، هذاك لي سيلول ميسكولار مثلا زاد واحد البيبي عنده مثلا كمثال عنده 50 سيلول في واحد الميسكول مثلا، راه من غيكبر يولي اجي راه غيبقى عنده 50 سيلول في واحد اورغان ميسكولار. فوالا من غيكبر غيولي اجي راه غيبقى عنده 50 سيلول في هذاك الميسكل، غيبقى 50 سيلول. يعني هذاك النومبر دو سيلول راه ما كيتمولتيبليوش، يعني ما كيكثرش. لو نومبر دو سي سيلول ايطابلي على لا نيسونس. يعني في الولاده كيكون عندك مثلا كيف ما قلت لك، عطيتك مثال، كيكون عندك 50، راه من غيكبر يولي اجي غيبقى عندك 50 سيلول، راه ما غتزادش. كذلك مثال بالنسبه للسيلول نيرفوز، كيبقى نفس النومبر اللي كان عندك في لا نيسونس. Toute destruction ou mort est irrémédiable. يعني اي ديستركسيون تدهور اي مور ولا الموت ديال واحد لي سيلول راه irrémédiable، يعني ما تقدرش تعالجها. يعني بالنسبه خصوصا سيلول نيرفوز راه هاك، يعني لما ماتك شي سيلول راه ما كتقدرش تعالج، لان ما عندهاش الكاباسيتي انها تملتيبليا. حتى لي سيلول ميسكولار حتى هي ما عندهاش واحد الكاباسيتي انها تملتيبليا. فوالا. ولكن بالنسبه للسيلول ميسكولار غادي نعرفوا واحد السيلول كتسمى السيلول دو ساتيليت. هذاك السيلول دو ساتيليت مثلا في الكا ديال ليزيون ميسكولار، انا كيف ما قلنا هذاك لي سيلول ميسكولار ما كيتملتيبليوش، هذيك لي سيلول ساتيليت هي اللي كتقوم لنا بالدور ديال لا ريباراسيون. يعني كتريباري لنا هذاك لي سيلول اللي وقعت لهم ليزيون ولا تقطعوا ولا شي حاجه. يعني كدير لنا لا ريباراسيون ديال لي ميوسيت ليزي. هذه فين بالنسبه لي ميسكل اللي ميسكل سكوليتيك. هادشي ان شاء الله غادي تشوفوه في الكور ديال فيزيولوجي انيمال، تعرفوا لي ديفيرون تيب ديال لي ميسكل، وغتشوفوه كذلك في الهيستولوجي ان شاء الله. دابا غندوزو سيلول ا دوري دو في تري لونغ. يعني كاين واحد لي سيلول عندهم واحد دوري دو في اللي هي كبيره بزاف، لي دوري دو في كبيره. ولكن كيف ما هادي تيب دي سيلول الاول سيلول ميسكولار اي سيلول نيرفوز راه عندهم واحد دوري دو في تري لونغ، ولكن ما كيتملتيبليوش. ولكن هادو سيلول ا دوري دو في تري لونغ راه عندهم واحد دوري دو في تري لونغ avec conservation d'un capacité limitée à se multiplier. ولكن كيقدروا يتملتيبليو واحد الوقت، راه كيبقاو يتملتيبليو، ولكن عندهم واحد دوري دو في تري لونغ بزاف باش كانهم كيتملتيبليو، بحال لي سيلول ايباتيك ولا سيلول دو فوا. هاد لي سيلول دو فوا عندهم واحد لا دوري دو في اللي هي تري لونغ، ولكن انهم راه كيتملتيبليو على واحد المده اللي هي كبيره بزاف. Maintenant, cellule à durée de vie très bref et renouvellement fréquent. يعني عندها واحد دوري كاين واحد لي سيلول عندها واحد دوري دو في صغيره بزاف، ولكن كتبقى تملتيبلي بزاف. هي بحال مثلا ايسو دو سيلول سوش انديفيرونسيي. نعطيك مثال بحال لي سيلول سونغي. علاش بنادم كيمشي يتبرع لنا بالدم؟ شي بنادم كيتبرع بالدم، بنادم كيمشي يتبرع بالدم علاش؟ لانه عندنا واحد سيلول سوش كتسمى ايماتوبويتيك. هذيك لي سيلول سوش انها كتبقى كتملتيبليا، كدير لنا كتعطينا بزاف ديال لي سيلول اللي كيكونوا هما ديفيرونسي، وهذيك سيلول سوش كتكون انديفيرونسي يعني ماشي سبيسياليزي. يعني عندها واحد الغول انها كتعطينا لي سيلول انها ماشي هي سبيسياليزي، ولكن تعطيك غير لي سيلول اللي هما سبيسياليزي. بحال كيف ما هضرنا على توتي بوتونت اللي هضرنا عليها في الامبريولوجي. سيلول سوش كتبقى تملتيبليا كتعطينا لي سيلول سبيسياليزي. راه كذلك مثال لهادي سيلول سوش انديفيرونسي يعني ماشي سبيسياليزي. سيلول سوش كتعطينا واحد لي سيلول سونغين، هذوك لي سيلول سونغين راهم سيلول سبيسياليزي كيديروا لنا واحد الدور محدد. حتى لي سيلول ايبيثيليال عندهم واحد لو دوري دو في اللي هي تري بريف. ندوزو دابا لا ديمونسيون سيلولار. نتمنى تكونوا فهمتوا لي بارتي اللي فاتوا. دابا ندوزو لي دومونسيون سيلولار، ابعاد ديال خلايا. ابعاد الخلايا chez les organismes pluricellulaires les dimensions des cellules sont très variables. يعني بالنسبه لهذوك لي زورغانيزم بلوريسيلولار انا لي ديمونسيون يعني الابعاد ديال ديك لي سيلول سون تري فاريابل. كيلكو سونتين داشتروم يعني كنرمزوا لهم واحد داشتروم واحد الاونيتي اللي هي صغيره بزاف et atteint كدوز لنا المليمتر en passant par le micron يعني ميكرون. هذيك الداشتروم يعني كتساوي لك 10 تقريبا 10 / 10 متر، وكتساوي لك 10 / 4 ميكرون يعني
يعني واحد لونيتي اللي هي صغيره بزاف، هذه باش كنقيسو بها لي سيلول. لا بليبار دي سيلول انيمال possède un diamètre compris entre 7 et 20 microns. يعني كيكون واحد الديامتر اللي كيكون ما بين 7 حتى ل 20 ميكرون بالنسبه لهذوك لي سيلول انيمال. Et après غندوزو لا ستركتور سيلولار. شنو هي لا ستركتور سيلولار؟ لا دوغي دو في دون سيلول، يعني مده الحياه ديال السيلول هي السيكل سيلولار. السيكل سيلولار هي لا دوغي دو في دون سيلول. السيكل سيلولار فيها دو ايتاب، الانترفاز et الميتوز. الانترفاز انا نوريكم التصويره ديال الانترفاز، هي هذه الانترفاز. période de fonctionnement activité biochimique intense، يعني هي البيريود اللي كتكون عندها فيها يعني كتخدم لينا هذاك لي سيلول، كتكون عندها واحد العمليه، الفتره العمليه ديال هذاك لي سيلول. اكتيفيتي بيوشيميك انتونس، يعني الاكتيفيتي ديال هذاك لي بيوشيميك كيكونوا انتونس. اعطي مثال بالنسبه مثلا لباد تصايب لينيرجيك كتحتاج لي ميتوكوندري، يعني باش تصايب لنا دي بروتيين فيها نواي لا دي ان كتحول، يعني كتكون فتره عمليه ديال هذيك لي سيلول، يعني كتكون في هذيك الحاله خدامه هذيك لي سيلول. اسبيكت يعني المظهر ديال هذيك لي سيلول، ماس دي سبستانس بلوز او موان فيسكوز، يعني سبستانس كيكونوا بلوز او موان فيسكوز يعني بحال العسل مثلا كيكون لازج avec diverses inclusions et organismes dans le cytoplasme. يعني في السيتوبلازم كيكون فيه الهيالوبلازم، هذاك الهيالوبلازم كيكون بلوز او موان فيسكوز، فيه دي زورغانيت سيلولار، دي زورغانيت دون لو سيتوبلازم بحال نوايو بيان نوايو بيان ديليميتي، فيه لي ميتوكوندري، فيه لاباري دو غولجي، فيه ريتيكولون اندوبلازميك، فيه لي زوزون، فيه بيروكسيزون، فيه جميع لي زورغانيت سيلولار. يعني كيكون فيه النوايو هنا بيان ديليميتي. علاش ركز لك على النوايو؟ حيت هنا في الانترفاز كتكون عندك النوايو كتكون فيها هذيك لونفولوب نيكليير، يعني كتكون محاطه بديك لونفولوب نيكليير. اما في الميتوز يعني في لا ديفيزيون سيلولار هنا النوايو ما كتبقاش محاطه بهذاك لونفولوب نيكليير، ولكن يعني هذاك كيتلاشى، ما كيبقاش هذاك لونفولوب نيكليير. هادشي علاش ما كتكونش ديليميتي. فهاد الانترفاز هنا كتكون نوايو بيان ديليميتي. الميتوز فاز دو ديفيزيون سيلولار، يعني هي الفاز ديال هذيك لي ديفيزيون سيلولار. هذاك السيلول تقدر تنقسم تعطينا دو سيلول. ها هنا الميتوز فاز دو ديفيزيون سيلولار، اولا كنعتبروها كيفما في الريبرودكسيون اسيكسويي، يعني لا ريبرودكسيون اسيكسويي هي الميتوز. يعني اي سيلول بغات تنقسم كنسموها ريبرودكسيون اسيكسويي، يعني تعطينا دو سيلول في يعني كيشبهوا لنا الخليه الام. هنا الميتوز فاز دو ديفيزيون سيلولار، واحد السيلول تنقسم جوج تعطينا دو سيلول. اسبيكت كروموزوم ابارون، سيتادير في الكروموزوم يعني الكروموزوم كيكونوا واضحين كيف ما غنشوفوا في التصوير، يعني هنا كيكونوا واضحين هذوك لي كروموزوم. اي ابري غندوزو ان شاء الله لو دو غروند كاتيجوري سيلولير. نعرفوا شنو هما لي سيلول بروكاريوت، ونعرفوا شنو هو الفيروس، ونعرفوا شنو هو السيلول اوكاريوت. سيلول بروكاريوت اللي غادي نهضروا على الاولى، ندوزو الفيروس ندوزو لوزوكاريوت. Les prokaryotes cellules dont la zone nucléaire est non limitée par une enveloppe. يعني في الكا ديال البروكاريوت هنا في هذه الحاله تحاولوا تركزوا، تحاولوا ديروا بحال اللي قلتي واحد الجدول. غديروا لي سيلول بروكاريوت، سيلول اوكاريوت، وغديروا لنا لي فيروس بوحدهم، يعني الفيروس بوحدهم، لي زوكاريوت بوحدهم، البروكاريوت بوحدهم. بالنسبه للبروكاريوت cellules dont la zone nucléaire est non limitée par une enveloppe. فوالا. اما الاخرين لي زوكاريوت كيكونوا ديليميتي باغ اون انفولوب. غتولوا ديروا لا كومباريزون ما بين لي بروكاريوت ولوكاريوت في هذاك الجدول. فوالا غنهضروا حنا ايطاب باغ ايطاب، وانتم من بعد حاولوا تلخصوه وديروا ليه واحد الجدول، وحاولوا كل حاجه تحطوها حدا بعضياتها، هذا فيها هذا ما فيهاش، هذه فهمتي، يعني باش تكون عندكم تسهل عليكم في الحفاظه وتسهل عليكم حتى في الفهم. سيلول دون لا زون نيكليير اي نون ليميتي باغ اون انفولوب، يعني ما كيكونش محاطه بواحد لونفولوب. يعني كما كنعرفوا بان النوايو خاص ضروري تكون فيها واحد لونفولوب نيكليير. هذاك لونفولوب نيكليير ان شاء الله من نوصلوا النوايو البارتي ديال النوايو غادي نعرفوا كل حاجه الغول ديالها. كيكون محاط بواحد لونفولوب نيكليير. هذاك لونفولوب نيكليير هو اللي كيكون كيديليميتي لينا هذاك النوايو، يعني كيعزل لينا السيتوبلازم على النيوكليوبلازم بالنسبه لهذاك لونفولوب نيكليير. في هذه الحاله في لي سيلول بروكاريوت هذاك لونفولوب نيكليير ما كيكونش، سيتادير ان النوايو ما عندهاش واحد الجدار اللي كيعزلها ما بين السيتوبلازم
النوايو يعني النوايو كتكون بان، يعني كتكون كتسبح لنا في هذاك السيتوبلازم. يعني في هذه الحاله النوايو شنو كيكون فيها لا دي ان، يعني لا دي ان كيسبح لنا في هذاك السيتوبلازم. contient un compartiment unique le cytoplasme. هنا كيقول لك بان لو بروكاريوت عندها واحد اون سول كومبارتيمون، يعني حجره واحده، يعني شامبر واحده هي السيتوبلازم. نورمالمون في لي سيلول اوكاريوت كيكون عندك بليزيور كومبارتيمون، يعني بزاف لي شامبر. شنو هما داك بزاف لي شامبر؟ كيكون عندك مثلا سيتوبلازم، كيكون عندك نيكليوبلازم يعني انه كيكون محاط به واحد لونفلوب، يعني كيكون عندك نيكليوبلازم حتى هو حجره، حتى هو كومبارتيمون. لي ميتوكوندري حتى هما لي كومبارتيمون، يعني بزاف لي كومبارتيمون سيلولار. هنا في هذه الحاله بالنسبه للسيلول بروكاريوت عندهم ان كومبارتيمون اونيك. لو سيتوبلازم pauvre d'un chromosome, le cytoplasme pourvu d'un chromosome unique, ou عنده واحد chromosome unique, seul chromosome, le plus souvent circulaire، يعني كيقدر في اغلب الاحيان كيكون دائري، يعني كيكون هذاك الكروموزوم مدور. يعني لو نيكليويد راه كيسولك يجي ويقول لك شنو هو لو نيكليويد. في لي زيكزام كيجيو يسولك شنو هما لي نيكليويد. لو نيكليويد هو لو سيبور دو لانفورماسيون جينيتيك، هو لو سيبور دو لانفورماسيون جينيتيك. كيكون عند لي سيلول بروكاريوت كيكون كروموزوم اونيك. يعني ما تكثرش الهضره بزاف. الا سولك شنو هو نيكليويد غتقول لي عاد من كيكون وشنو الغول ديالو وشنو هو هذاك النيكليويد. يعني النيكليويد كيكون عند سيلول بروكاريوت عنده هو واحد الكروموزوم اونيك، وشنو الغول ديالو؟ راه كيكون عندك حاملين هذاك لانفورماسيون جينيتيك، سيبور دو لانفورماسيون جينيتيك. فوالا راه كيكون بحال هكا كيسيون ديكزامان، راه كيجي ويقول لك شنو هو هذا، كيجي ديريكتومون شنو هو الغول ديال هذا، يعني ما كيدخلش معاك في لي ديتاي بزاف. سيلول دو بوتي تاي، يعني هذوك لي سيلول بروكاريوت واحد سيلول دو بوتي تاي من 1 حتى 4 ميكرون، سون ريتيكول اندوبلازميك، سون اباري دو غولجي، سون ميتوكوندري، لي زوزوم اكسيتيرا، يعني ما كيكونش فيه لي زورغانيت سيلولار. هنا سون اورغانيت سيلولار. Organisation structurelle simple avec de l'ADN et l'ARN, des enzymes, des petites molécules et des ribosomes. يعني هنا كنلقاو فيه واحد لي زورغانيزاسيون ستركتورال سامبل كيكون فيه l'ADN اللي هو اللي قلنا لك كيكون في واحد كروموزوم اونيك، كيكون l'ARN باش يسانتيزي لينا، يعني l'ADN كيتحول l'ARN كيكون كيدير لينا واحد لا ترانسكريبسيون باش كيسانتيزي لنا دي بروتيين دي زونزيم ديالو خاصين به، يعني دي زونزيم، يعني من جاونا بيان سور جاونا من واحد لايغان، دي بوتيت موليكول دو ريبوزوم، يعني الا ما كانش ريبوزوم راه ما يتصابش لنا واحد لايغان، يعني هادو هما اللي كيكونوا غير باش ما يتصابش لنا، الا ما كانش ريبوزوم راه ما يتصابش لنا واحد البروتين. راه هادو هما اللي كيكونوا بوغ لا سانتيز دي بروتين. هادشي شنو محتاج هاد البروكاريوت سي البروكاريوت محتاجه غير واحد البروتين واحد لي زونزيم انها باش دير واحد لي فونكسيون ديالها. لا ممبران بلازميك اونتوري دون باروا بروتيكتريس، يعني هاد الممبران بلازميك راه كيكون داير به واحد الباروا، واحد الجدار اللي هو عازل ولا حامي كيحمي لنا هذيك لي سيلول بروكاريوت. Ces types cellulaires regroupent principalement le monde de bactéries، يعني كيكون عند لي بكتيري باثوجين و نون باثوجين، يعني الممرضه والغير ممرضه. دابا غادي ندوزو للكا ديال لي فيروس. Quelques propriétés générales ne présentent pas un aspect structural de type cellulaire. C'est-à-dire ان هادوك لي فيروس ما عندهاش واحد مظهر خلاوي، يعني راه ماشي خليه، هي فيروس راه ماشي خليه، يعني ما عندهاش واحد لاسبيكت، يعني ما عندهاش مظهر ديال الخليه، راه ماشي خليه. Ce sont des particules beaucoup plus petites que le bactérie، يعني واحد الجزيئه اللي صغر من البكتيري بزاف، يعني كيلكو سونتين داشترون، يعني كتكون فيها بالونيتي ديالها هي داشترون. possède un matériel génétique de type ADN ou l'ARN، يعني كيكون عندها اما l'ADN ولا كيكون عندها l'ARN، وحده من الجوج، اما ADN ولا ARN. entouré d'une enveloppe، يعني كيكون محاط به بواحد لونفولوب بيتسمى الكابسيد. الكابسيد واحد لونفولوب كي اونتوري l'ADN ولا داك l'ARN. هذاك لي فيروس aucun fonction vitale en dehors du cellule hôte، يعني ما عندهاش واحد فونكسيون فيتال، يعني ما عندهاش واحد الفونكسيون خارج سيلول اوت، ما عندهاش واحد الوظيفه خارج سيلول اوت، يعني لما لقاش سيلول اوت راه ما تقدرش هذاك الفيروس ما يقدرش يديفلوبا لينا، ما يقدرش ينتشر لينا، يعني ضروري خاصو واحد خليه هدف، خليه الهدف باش ان هذاك لي سيلول
هذاك الفيروس يقدر يتمولتيبليا. شنو هما الخليه الهدف؟ هما لي سيلول اوكاريوت والبروكاريوت، هما الهدف ديال هذاك الفيروس. ان الفيروس شنو كيمشي كيتثبت لينا على هذاك الخليه الهدف. اون فوا كيتثبت لينا على هذاك الخليه الهدف، كيزرع كي انجكتي لينا لايغان ديالو، كينجكتي لايغان ولا لا دي ان ديالو. هذاك لا دي ان فيزيونا مع لا دي ان جينوميك ديال اللوكاريوت ولا البروكاريوت، وكيبقى يتمولتيبليا هذاك الفيروس وكينتشر لنا في هذاك لي زوكاريوت ولا السيلول بروكاريوت كامله. هذا هو الدور ديال الفيروس، انه ما يقدرش يعيش لنا خارج الخليه، يعني ضروري خاص واحد الخليه هدف انه يعيش فيها. هذا هو الفيروس. يعني نو سون با ما عندهمش واحد لاسبيكت، يعني ما عندهمش واحد لاسبيكت سيلولار، يعني ما عندهمش اسبي سيلولار، ما عندهمش واحد المظهر خلوي، مظهر ديال الخليه، يعني ماشي خليه. الا سولكم شنو هو الفيروس، الفيروس واحد لاجون انفيكسيو، يعني ماشي سيلول، اجون انفيكسيو، يعني دو بوتي تاي، عنده واحد التاي، قولوا ليه كيلكو سونتين داشتروم، انه كيكون عنده لا دي ان، كيكون عنده ولا لايغان، دي ان ولا لايغان، كيكون اونتوري دون انفولوب، يعني محاط بواحد لونفولوب اللي هو كيتسمى الكابسيد. ان هذاك الفيروس ما كيقدرش يعيش خارج الخليه الاوت، يعني خارج السيل الاوت، يعني ضروري خاص واحد السيل الاوت اللي هما البروكاريوت والاوكاريوت باش انه يقدر يعيش، يقدر يتمولتيبليا. هذا هو الفيروس. ندوزو مانون لي سيلول اوكاريوت. لي سيلول اوكاريوت راه العكس ديال لي سيلول بروكاريوت. السيلول اوكاريوت بحال اللي عند لوم مثلا. لي سيلول اوكاريوت دو ديمونسيون نوتامون بلو غران كو لو بروكاريوت، يعني عندهم واحد ديمونسيون كبيره على البروكاريوت، ولكن الفيروس راه صغر منهم بجوج. الفيروس صغر منهم بجوج، اللوكاريوت كبر من البروكاريوت وكبر من الفيروس. يعني غيزو ممبرانير كيديليميتي بليزيور كومبارتيمون، يعني بحال بيقول لك راه عندهم بليزيور كومبارتيمون. السيلول اوكاريوت عندهم بليزيور كومبارتيمون، البروكاريوت عندها ان كومبارتيمون اونيك. هذاك الكومبارتيمون اونيك اللي هي سيتوبلازم، يعني سيتوبلازم. اما هنا في الكا ديال لو زوكاريوت غيزو ممبرانير كيديليميتي بليزيور كومبارتيمون، يعني غادي نلقاو النوايو ديليميتي بواحد لونفولوب، ها الكومبارتيمون الاولى. لقاو مثلا لاباري دو غولجي فيها واحد الممبران، يعني اونتوري دو واحد لونفولوب، راه الكومبارتيمون الثاني. يعني كاينين بليزيور كومبارتيمون. علاش؟ لان عندنا بليزيور اورغانيز سيلولير quelle que soit leur forme et leur fonction. يعني كيف ما بغا يكون الفورم ديالها، كيف ما بغا يكون الفونكسيون ديالها، elle possède toutes des structures communs. يعني عندها واحد الحوايج اللي هما مشتركين عند جميع لي زوكاريوت. عندهم حوايج اللي مشتركين، ان عندهم النوايو، عندهم الريتيكول اندوبلازميك، عندهم لاباري دو غولجي، عندهم الميتوكوندري، عندهم لي زوزوم. هاد لي زورغانيز سيلولار راه تكونوا قارينهم في الكور ديال بيولوجي سيلولار، عارفين تكونوا عارفين كل حاجه وشنو الدور ديالها. بريزونس دان سيتوسكوليت، واحد الريزو دو فيلامون، يعني ميوفيلامون ولا ميكروتوبول. هذوك السيتوسكوليت يعني شنو الدور ديال السيتوسكوليت؟ كيعطوك لا فورم سيلولار. اول حاجه كيحافظوا على هذيك لا فورم سيلولار، السيلول كتبقى عندها واحد لا فورم. والسيتوسكوليت ان كيساعدنا على الديبلاسمون ديال لي زورغانيز سيلولار، يعني لي زورغانيز سيلولار ملي كيمشيو لينا مثلا كيوقع لهم لا ديبلاسمون، يعني خاص واحد السيتوسكوليت انه يوقع لهم واحد الديبلاسمون. هذا هو الغول ديال لو سيتوسكوليت. هذا السيتوسكوليت كيكون لنا فين؟ كيكون لنا السيتوبلازم، يعني في الهيالوبلازم. الهيالوبلازم كنلقاو فيها كنلقاو فيها دو سيتوسكوليت. سيتوسكوليت واحد لي خويطات ريزو بروتييك دو ميكروفيلامون اي ميكرو تيبول، حتى هما ان شاء الله غادي نقراوهم في هذا الكورنيت. هذه هي واحد الخليه ديال هذه الخليه اوكاريوت. يعني كيف ما كتشوفها كتعرف اوكاريوت. علاش؟ لان فيها واحد نوايو اونتوري ديالاش بواحد لونفولوب نيكليير. هنا كيبانوا لك لي زورغانيز سيلولار دونك بليزيور كومبارتيمون. في هذه الحاله غادي نعرفها بانها واحد لي سيلول اوكاريوت. ولكن بالنسبه للسيلول البروكاريوت ما كيكونش فيها هادشي نهائيا. حدو كيكون عندك كروموزوم اونيك، كيكون عندك فيه لا دي ان، كيكون عندك لي ريبوزوم باش كيصايب لنا لايغان باش كيتصايب لنا ديك لي بروتيين. اما هنايا في الحاله ديال لي زوكاريوت كيكون عندنا نوايو اونتوري بالانفولوب نيكليير، لي زورغانيز سيلولار الطاي ديالها كتكون كبر من البروكاريوت. يعني هادشي اللي باش كنقدروا نميزوا اللوكاريوت على البروكاريوت. دابا غادي ندوزو من الفرق ما بين لي سيلول اوكاريوت انيمال و لي سيلول اوكاريوت فيجيتال. دابا البروكاريوت غادي نفوها، غندوزو لي زوكاريوت انيمال و لي زوكاريوت فيجيتال.
انيمال والفيجيتال حتى هما لا ميم شوز. راه علاش الاوكاريوت كيكون عندها دي ليميتي دي سيلول، كيكون عندها لي زورغانيز سيلولار. غا حنا حاجه وحده اللي غنعرفوا دابا الفرق ما بين لي زوكاريوت انيمال و لي زوكاريوت végétal. Présence d'une membrane cellulosique chez les cellules végétales. Voilà. يعني كيكون membrane plasmique entouré بواحد الممبران اللي كيكون membrane cellulosique كيكون عند chez les cellules végétales. كيكون entouré ديال واحد السيلول واحد membrane كيكون entouré بواحد membrane cellulosique بالنسبة للسيلول végétale. Mais par contre cellule animale ما كيكونش عندها هذاك membrane cellulosique. Les cellules végétales présentent souvent une grande vacuole et des plastes. بالنسبة للسيلول فيجيتال كيكون عندها واحد الفاكيول كبير. في السيلول انيمال ما كيكونش عندها فاكيول. هذاك الفاكيول بحال واحد الفجوة، هذاك الفجوة كتخزن لنا سبستانس دو ريزيرف. بالنسبة كتكون عند لي سيلول فيجيتال. وكيكون عندنا دي بلاست. هذوك لي بلاست هما اللي كيديفيرونسياو، يعني كيتحولوا كيديفيرونسيو، كيوقع عليهم لا ديفيرونسياسيون باش كيعطونا سوا الكلوروبلاست سوا الكروموبلاست سوا يعني كيعطونا دي بلاست. هادو لي بلاست بلا ما ندخلوا في لي ديتاي، بلاست كيكون عند لي سيلول فيجيتال ما كيكونش عند لي سيلول انيمال. هو هذوك لي بلاست هما اللي كيعطونا دي كولور، يعطونا اللون. مثلا السيلول يعطينا خضراء اورانج، يعني هو اللي كيعطينا دي كولور ديال هذوك لي فيجيتو. présence des centrioles chez les cellules animales. les cellules animales فيها دي centrioles، اما لي سيلول فيجيتال ما فيهاش لي سونتريول. هادو هما لي 3 بوين نكونوا عاقلين عليهم اللي كيكونوا بلي ديفيرونس ما بين لي سيلول انيمال و سيلول فيجيتال. نتمنى الشرح ديالي يكون عجبكم. غنحاول نتوقف هنايا باش ما نطولش الفيديو ندير لكم الملل. موعدنا ان شاء الله في الفيديو القادم مع لي كونستيتيون شيميك سيلولار، وندوزو ان شاء الله لي دوطخ بارتي. الى اللقاء.